بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. في حصة اليوم بإذن الله سنتكلم عن المترجحات سينوس وكوسينوس وتانجنت c'est-à-dire les inéquations trigonométriques. لكن بداية نحاول إن شاء الله قبل ما نبداو التمرين ندير واحد التذكير بعض القواعد ونضبط واحد الأمر جد مهم اللي غادي يفيدنا في حل المترجحات c'est-à-dire pour résoudre les inéquations trigonométriques. Alors pour faire un rappel, d'abord نحاولوا ما امكن نذكروا بالسينوس وكوسينوس وطونجونت ديال لي زونغل ايزويال الزوايا الاعتياديه. وعلى هذا الاساس نذكروا بطريقه رسم الجدول الخاص بهذه القيم. فوالا دونك للحصول على قيم سينوس وكوسينوس وطونجونت نرسموا واحد الجدول مكون من 4 اسطر. فوالا الوغ السطر العلوي خاص بقيم الزوايا لي فالور دي زونغل، السطر الثاني غادي يكون خاص بسينوس، الثالث خاص بكوسينوس، والسطر الاخير خاص بطبيعه الحال بطونجونت. وكلنا نعلم القياسات نتاع الزوايا الاعتياديه c'est-à-dire لي ميزور دي زونغل ايزويال بدءا بصفر ثم 30 درجه اللي هي بي سور 6 مرورا ب 60 درجه اللي هي بي سور 3 بلوتو 45 درجه اللي هي بي سور 4 ثم بي سور 3 اللي هي 60 درجه و بي سور 2 اللي هي 90 درجه. الوغ باش يكون عندنا الجدول القيم مضبوطه نحاول ما امكن ديما في السطر الاول نديرو السينوس، السطر الثاني كوسينوس، السطر الثالث طونجونت. بالنسبه للزوايا يكون عندنا ليهم ترتيب تزايدي c'est-à-dire en ordre croissant بدءا بصفر مرورا ب بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3 et بي سور 2. دونك طريقه بسيطه جدا يكفي اننا نديرو صفر واحد اثنان ثلاثة أربعة بالنسبة للسطر الأول، ونحاولوا نطبقوا الجذر على زوج على هاد الأعداد كاملين، بمعنى جذر صفر على جوج، جذر صفر كنا نعلم أن هي صفر، صفر على جوج تعطينا صفر، جذر مربع واحد هي واحد، واحد على زوج، جذر مربع زوج تبقى جذر مربع زوج على زوج، لا ميم شوز بالنسبة لجذر مربع ثلاثة، وجذر مربع ربعة هي زوج، دونك زوج على جوج تعطينا واحد. هاد القيم اللي وجدناهم مكتوبين من اليسار لليمين غادي نحاول نعكسهم من اليمين لليسار، بمعنى الصفر اللي راه موجود هنا يولي هنايا واحد على زوج، جذر مربع زوج على زوج، جذر مربع ثلاثة على زوج وواحد. وكلنا نعلم أن السينوس أن الطونجونت هو السينوس على الكوسينوس، دونك طونجونت غادي يعطي لنا صفر على واحد هي صفر. الوغ هنا واحد على جوج نقسموه على جذر ثلاثة على زوج وغادي يوقع هنا الاختزال ديال ديك الزوج، غتبقى لنا واحد على جذر مربع ثلاثة بإزالة الجذر من المقام تصبح جذر مربع ثلاثة على ثلاثة. جذر مربع زوج على زوج غادي يتقسم على نفسه يعطي لنا واحد، هنا غادي نختزلو زوج مع زوج بقى لنا جذر مربع ثلاثة على واحد هي جذر مربع ثلاثة، واحد على صفر لا وجود له، بمعنى الطونجونت تاع بي على زوج كلنا نعلم انه غير موجود. ممتاز. الوغ هذا جدول القيم ديال لي زونغل ايزويال، الا ان حنا المشكله غادي تطرا عندنا دي فوا ما كنطيحوش في القيم اكزاكتومون ديال هادو مي في لي زوبوزي ديالهم، بمعنى المقابلات. غنشرح كيف. مثلا لو كان ناخذوا واحد على زوج نكونوا باغيين نحولوها الى سينوس كالكو شوز، هنا يكفي انني نشوف في الجدول سينوس شكون هو صاحب السينوس واحد على زوج، سي بي سور 6. تري فاسيل، دونك غادي نقول فقط مباشرة ان هاد العدد اللي غادي يكون هنا سينوس، العدد اللي غادي يكون سينوس ديال واحد على زوج ما هو الا بي على 6. مثلا لو تخيلنا جذر مربع زوج على زوج بغينا نحولوها الى كوسينوس كالكو شوز، الوغ العدد اللي الكوسينوس ديالو جذر مربع زوج على زوج يكفي انني نمشي للكوسينوس اكزاكتومون عند جذر مربع زوج على زوج، صاحب هذه القيمه هو بي سور 4. دونك تو سامبلومون جو في اكريغ ايسي بي سور 4. لا ميم شوز الا كان عندي جذر مربع 3 على زوج مثلا وبغيت نحولها الى فوالا سينوس، دونك غادي تعطيني شكون هو العدد اللي السينوس ديالو جذر مربع 3 على زوج في الجدول، سينوس جذر مربع 3 على زوج ما هو الا بي على 3. فوالا دونك غادي تكتب هنايا بي على 3. تري تري بيان. لا ميم شوز بالنسبه للطونجونت، مثلا جذر مربع 3 شكون هو اللي الطونجونت ديالو جذر مربع 3 الا قرينا في الجدول مزيان غادي نوجدو هو بي على 3. ممتاز. دونك هادو ما عندناش معاهم مشكل قيم الموجبه حيت ديجا هما لي فالور ايزويال، دونك تقدر غير من الطابلو نخرجهم، الا ان دي فوا كنطيحو في دي فالور اللي كيكونوا نيجاتيف، مثلا ناقص واحد على زوج نبغي نحولها الى كوسينوس ولا الى سينوس، ناقص جذر مربع زوج على زوج نحولها الى كوسينوس، ناقص جذر مربع 3 على 3
نحولها الى طونجونت. دونك مين كيكون عندنا لي فالور نيجاتيف شنو المعمول؟ هي ديجا الا كانت الاله الحاسبه اوتوريزي ما غاديش يكون عندنا كاع حد الحديث ني على الجدول ني على الخاصيات، لان باش نحول القيم سواء الموجبه ولا السالبه يكفي نستعمل الاله الحاسبه نبرمجها بالراديان، وباش نعرف العدد اللي السينوس ديالو ناقص 1 على 2 يكفي نكليكي على شيفت وناكتيفي سينوس موان 1 ونعطيه لا فالور ديال هذا الاخر. دونك موان 1 سور 2 ça va me donner exactement شكون هي l'angle c'est moins pi sur 6. Donc c'est très facile. Voilà la même chose بالنسبه للدوزيام angle. Je clique shift ونكليكي على cos باش نعرف شكون هو اللي الكوسينوس ديالو موان راسين كاري دو 2 sur 2. نديرو الكسر ناقص racine carrée de 2 sur 2, ça va me donner tout simplement 3 pi sur 4. Et la même chose pour tangente, donc je clique shift, tangente, pour activer tangente moins 1. On atteint à la valeur, il y a moins racine carrée de 3 sur 3. Ça va me donner moins pi sur 6. Donc هنا ما عندناش إشكال حيت إلا كانت كالكولاتريس راه ما غنحتاجو ني الطابلو ني الخاصيات. سيبوزون دابا كنا ندوزو واحد الدوفوار ولا جو سي با ان اكزامان ولا شي حاجه اللي الكالكولاتريس فيه نون اوتوريزي، دونك الطابلو ديجا كنعرفو لا ميثود باش نستخرجوه. الوغ كي نديرو نحولو هادو لطونجونت اي كوسينوس اي سينوس، هنا غادي نستغلو الخاصيات التاليه. بدايه كلنا كنعرفو خاصيه السينوس كوسينوس طونجونت ديال لوبوزي دو اكس، ستادير سينوس موان اكس طونجونت موان اكس كوسينوس موان اكس. دونك عارفين بلي الكوسينوس بلوتو سينوس موان اكس كيعطي لنا موان سينوس اكس، بمعنى الا كان عندنا لو سين لداخل كيخرج برا على السينوس. لا ميم شوز بالنسبه للطونجونت، دونك سينوس موان اكس ايكال موان سينوس اكس، لا ميم شوز طونجونت موان اكس ايكال موان طونجونت اكس. الا كتبنا الخاصيه بالمقلوب غادي نقولوا بلي الا كانت الموان برا على السينوس يمكن لينا ندخلوها لداخل، بمعنى موان سينوس اكس ايكال سينوس موان اكس. لا ميم شوز الا كانت عندنا الموان في الطونجونت يمكن لها تدخل نقولوا موان طونجونت اكس ايكال طونجونت موان اكس. خلاص الكلام، الا كان عندنا الموان في السينوس يقدر يخرج ويقدر يدخل. فوالا لا ميم شوز بالنسبه للطونجونت، الموان يقدر يخرج ويقدر يدخل. الكوسينوس عنده بروبليم، دونك هذه القضيه ما عندوش، حيت الكوسينوس موان اكس ايكال كوس اكس. دونك كوسينوس موان اكس ايكال في المات كوس اكس. دونك هذه القضيه نتاع الموان يخرج ولا ما كايناش في الكوس. دونك هنا في هذه الحاله سيبوزون كانت عندي الموان برا على الكوسينوس، كاين ميثود باش نتخلص من الموان. كاينه خاصيه شنو كتقول كوسينوس بي موان اكس ايكال موان كوسينوس اكس، بمعنى الا كان عندي موان كوسينوس اكس وبغيت نرد على شكل كوس كلكو شوز ما عليا غير ندير هنايا بي موان اكس. يعني الا كانت عندي موان كوسينوس بي سور 5 ça va me donner cosinus pi moins pi sur 5. الا عندي موان كوسينوس 2 pi sur 3 ça va me donner cosinus pi moins pi sur 3. خلاص هذا القول ديك الساعات ملي يكون عندي موان كوس اكس ونبغي نتخلص من المرض على شكل كوس كندير كوس وندير بي موان داك الاكس اللي كيكون عندي في الكوس. دونك هذه هي لا ميثود. دونك باش نلخصوا القواعد، فوالا ها هما القواعد. بالنسبه قاعده سينوس باش ندخلوا الموان عندنا اوتوريزي، لا ميم شوز بالنسبه للطونجونت عندنا لو دروا ندخلوا الموان. مي بالنسبه للكوسينوس الا كانت عندنا كوسينوس موان اكس خصنا نرجعوها كوسينوس بي موان اكس. نعطيو واحد 3 ديال الامثله بسرعه. دونك الا انا عندي موان 1 سور 2 بغيت نحولها في الاخير الى كوسينوس كالكو شوز، كيسكو جو دوا فير؟ الوغ تو سامبلومون غادي نخلي هاد الموان، فوالا هاد الموان انتوشابل، ومن بعد نحاول نخدمو كأن عندي غير 1 سور 2. شكون هو اللي الكوسينوس ديالو 1 سور 2؟ جينا نشوف في الطابلو سي بي سور 3. دونك غادي نكتب موان ونكتب حداها كوسينوس بي سور 3، وكأنني فقط عوضت هاد 1 سور 2 بكوسينوس بي سور 3. من بعد من كتكون عندي الموان مسبوقه بالكوس بلوتو الكوس مسبوق بالموان، باش نرجعو على شكل كوس كيخصني ندير كوس وندير بي موان ديك البي سور 3. وحدنا المقام تعطينا 3 بي سور 3 موان بي سور 3 ça va nous donner 2 بي سور 3. وبهذا نكون حولنا هذه القيمه هذه الى كوسينوس. بالنسبه للسينوس الطونجونت ابسط، باسكو الا كان عندي موان راسين كاري دو 2 سور 2 وبغيت نرجعها سينوس كالكو شوز يكفي انني نخلي هذا الموان فوالا ونخدم فقط على هذيك لا فالور اللي بلا الموان، بمعنى غير جوست هاد لا فالور. شكون هو اللي السينوس ديالو موان راسين كاري دو بلوتو راسين كاري دو 2 سور 2 اللي شفنا في الطابلو دو سينوس سي بي سور 4. دونك نكتب موان سينوس بي سور 4 وانا عندي لو دروا الموان ندخلها في السينوس، دونك سافا نو دوني سينوس موان بي سور 4. بهذا نكون حسنا على
داكشي اللي بغينا. سبوزون مانون مثلا عندنا موان 1 وبغينا نردوها طونجونت دو كي. الوغ انايا غادي نخلي الموان انتوشابل ونفكر في ديك الان فقط. شكون هو لي طونجونت ديالو 1؟ تو الموند سي كو هو بي سور 4 وانا عندي لو دغوا ندخل الموان سافا نو دوني طونجونت موان بي سور 4. فوالا بهذا نكونوا حولنا دوك لي فالور نيجاتيف الى دي فالور ايزوال. خلاص هذا الكلام باش نلقاو سينوس كوسينوس طونجونت ديال دي فالور نيجاتيف نستعملوا الطابلو، نستعملوا هاد لي 3 بروبريتي. بيان سور هادشي الا كانت الكالكولاتريس نون اوتوريزي، ابار سا الكالكولاتريس راه تقدر دير لنا هادشي هذا. تري بيان. مانتونون اون باس الاول اكزرسيس. دونك بور ريزودر لين ايكواسيون الاولى اللي هي 2 كوسينوس اكس موان 1 inférieur strictement à 0. Alors la première des étapes, نحاولوا نسامبليفيو شويه لين ايكواسيون، نرجعوا على شكل كوس كوس ou sin sin ou tangent tangent. Donc عندنا حنا 2 cosinus x moins 1 inférieur à 0 signifie que نديو داك الواحد ناقص واحد من هي ترجع لنا 2 cosinus x inférieur à 1, ce qui signifie autrement cosinus x inférieur à 1 sur 2. وهنايا غادي نحولوا ديك ال 1 sur 2 الى cosinus d'après الطابلو. شكون هو اللي الكوسينوس ديالو 1 sur 2؟ bien évidemment c'est pi sur 3. donc غادي نكتب هنايا cosinus x inférieur à cosinus pi sur 3. alors l'étape suivante très importante. d'abord j'ai le rôle ديال cercle. غنحاولوا نرسموا cercle trigonométrique. très bien. نحاولوا نقلبوا على البي سور 3. نتوما ديما حاولوا باش تكون لا سيركل تريغونومتريك عندها لو غايون يكون بير، يعني عدد المربعات يكون زوجي باش يجيكم ساهل التقطاع ديال الدائره، حيت يكفي اننا نجيو هنايا للوسط لهذا المنتصف ديال هذا الشعاع. فوالا ونتبعوا بعينينا. فوالا هنايا هذا لو بوين اللي الفوق مع هذا لو بوين اللي لتحت، ونشدوا المسطره تو سامبلومون ونليو هاد لي دو بوين مع لو سونتر ديال السيركل، وغادي نكونوا بذلك قطعنا السيركل ديالنا على شكل بي سور 3. تري بيان. مانتونون ليتاب المواليه هي نحاولوا نقلبوا على البي سور 3 مي بلا ما نسميوه، نقلبوا جوست على الموضع فين كاين بي سور 3. اكزاكتومون بي سور 3 غادي يكون هنا بيان سور بلا ما نسميه، حيت انا جو سي با فين غادي نخدم ان انترفال. دونك جوست نبوانتي هاد بي سور 3 ونقلب لها على الكوسينوس ديالها. الكوسينوس بيان سور سي لابسيس يعني الاوف سول، دونك غنحاولوا نديروا واحد البروجيكسيون اسقاط. فوالا ونحاول نبوانتي اوسي ديك البوان لي سيميتريك مع اللي عندهم نفس الكوس، على اساس دابا هاد لا فالور هي ديك ال 1 sur 2. هي ديك ال 1 sur 2 هي كوسينوس بي سور 3. دونك نقدر نكتب هنا بيان سور 1 sur 2. الوغ ليتاب المواليه نحاول نقلب على لي سوليوشن، يعني نلون هذوك لي سوليوشن. جيساي دو كولوري هذوك دو كولوريي. الوغ جيساي نلون هذوك لي سوليوشن. تري بيان. دونك ناخذوا واحد اللون. الوغ دابري لين ايكواسيون عندنا كوسينوس اكس سيتادير لي زانكونو الكوسينوس ديالهم صغر من الكوسينوس ديال بي سور 3. دابا هذا هو الكوسينوس ديال بي سور 3 وانا بغيت الكوسينوس يكون قل من هاد لا فالور، سيتادير غادي يكون اغوش. دونك نصبغ هاد الجهه اللي اغوش، ومن بعد بيان سور نحاول نصبغ كاع لي زارك كاع الاقواس اللي الكوسينوس ديالهم غيطيح في هاد البلاصه هادي. ساشون كو بيان سور الكوسينوس راه من كان ناخذوا مثلا هنايا الفا الكوسينوس ديالها كنديروا بحال هكا، من كان ناخذوا مثلا هنا بيتا ايتترا. دونك اللي الكوسينوس ديالو غادي يطيح في ديك لا بارتي اورانج غادي ناخذوا داك القوس، سينو ما غاديش ناخذها. الوغ الا مثلا بدينا من هنايا، الوغ هاد لارك هذا الاول هذا اسكون فا لو بروندر؟ لا، حيت هاد لارك ديجا الكوسينوس ديالو غيطيح برا، بالتالي نو سون با دي سوليوشن. مي هنايا غادي يكون هاد لارك اوسي هاد لارك ايتترا. دونك ناخذ كاع هاد لا بارتي فوالا اللي غادي تكوفري هذيك لا بارتي اللي جايه انفيريور ا 1 sur 2 في الكوس. تري بيان. دونك رسمنا الدائره قطعناها وبحثنا على الكوس، بغينا لي سوليوشن. بقات لنا دابا المرحله ما قبل الاخيره هي نسميو لي بوين كريتيك. لي بوين كريتيك بمعنى هاد لي بوين فين وقفوا لي سوليوشن. هنايا هاد البوين كريتيك هادي غادي سابيل دي بوين كريتيك مع دوك لي بوين اللي كاينين في الانترفال، يعني الديبي فوالا le point de départ ou le point d'arrivée ديال الانترفال. لو باش نسميو لي بوين il suffit نبداو نتمشاو من البدايه ديال الانترفال. الانترفال اللي عطاو لينا حنايا سي موان بي حتى البي. دونك غنقلب على موان بي. موان بي بيان سور جايه هنايا، دونك هذا هو لو بوين دو ديبار ديالنا.
الوغ نحاول نسمي لي بوان كريتيك. كي ندير نسمي هاد البوان نحاول نحسب لي زارك اللي غادي نتمشاوهم. بيان سور نتمشى توجور في لو سونس بوزيتيف حيت ديجا الانترفال راه ملي كنتمشاو راه كيكبر لي فالور كيكبروا. دونك غادي نبدا من موان بي الارك الاول الارك الثاني وشاك ارك كيميزوري بي سور 3 حيت السيركل ديالنا حنا مقطعينه بي سور 3. دونك وكاننا بدينا من موان بي وزدنا شحال من ارك واحد زوج فوالا زدنا جوج ديال لي زارك بمعنى غادي ندير موان بي بلس 2 بي سور 3 سافا مدوني لو وحدت المقام موان بي سور 3. دونك هذا اوتوماتيكمون سي موان بي سور 3. من بعد غادي نزيد ارك اخر موان بي سور 3 بلس بي سور 3 تعطيني 0 ماشي بوان كريتيك بلا ما نسميها و 0 نزيد عليه بي سور 3 غادي نوصل في بي سور 3. من بعد غادي نزيد وحده اخرى 2 بي سور 3 من بعد 3 بي سور 3 هي بي ونكون بذلك وصلت لنهايه الانترفال اي فين راني خدام في لينيكواسيون. صافي اخر حاجه نديرها هي اس لونسومبل دو سوليوشن دون الانترفال اي est égal. دونك باش نسمي هنايا لي سوليوشن نحاول ننطلق من نقطه انطلاقه الانترفال اللي عطاولي وانا ندوز شاك ارك اللي غادي يكون مسبوق نبقى نقراه. دونك غادي ننطلق من موان بي ونبدا دايز. دونك هاد لا بارتي كلها دي سوليوشن. دونك نكتب هاد الانترفال بعدا ديجا اللي هو بدا من موان بي جوسكو موان بي سور 3. غادي نرجعوا بعد لحظات لي زارك فيرمي لي كروشي فيرمي ولا اوفير اونيون وندوز دابا نزيد نكمل طريقين نزيد هاد لا بارتي كلها ماشي دي سوليوشن. من بعد عاوتاني بدينا من بي سور 3 جوسكو بي. اكسيلون ترافاي. دونك ندير هنايا بي سور 3 وندير هنايا جوسكو بي. تري بيان. بقى ليا في الاخير نشوف لي زارك اسكيل سون بلوتو لي كروشي اسكيل سون فيرمي او بيان اوفير. نبدا بموان بي. موان بي ديجا d'après l'I ouvert, donc n'est pas solution. Pour le pi, c'est une solution parce que déjà le pi est fermé ou la partie j'ai fait la partie ديال les solutions. بقاو لي هاد les deux points critiques. Alors هاد les deux points critiques اللي جينا نشوفوا الكوسينوس ديالهم شحال 1 sur 2 هما بزوج بهم يعني الكوسينوس ديالهم 1 sur 2. وحنا دابخي لينيكواسيون خص الكوسينوس يكون انفيريور ستريكتومون ا 1 sur 2 بمعنى ما خصوش يساوي 1 sur 2. دونك نو سون با دي سوليوشن. دونك هنايا غادي تكون كروشي اوفير كروشي اوفير. سي سيتي باغ اكزومبل ايسي انفيريور او ايغال بمعنى لي سوليوشن يقدر يكون الكوسينوس ديالهم ايغال 1 sur 2. دونك داك الساعات يمكن لينا ناخذوا الكروشي بيان سور ناخذوا لي كروشي فيرم مي في هذه الحاله لي كروشي غادي يكونوا اوفير. Très bien, donc بهذا نكونوا سالينا اول انيكواسيون. غادي تلاحظوا بلي في الانيكواسيون واحد 80% ديال لو ترافاي كيكون في لو سيركل حيت البلوس امبورطون هي نرسموا لو سيركل نقطعوه مزيان نقلبوا على لي سوليوشن ونسميو لي بوين كريتيك مزيان. حيت انا بالنسبه لي الحاجه المهمه بزاف هي كي نديروا نعرفوا لي فالور ديال لي بوين كريتيك سون باسي بيان سور باغ ليكواسيون باسكو il y a d'autres méthodes اللي كيقول لك خصنا نبداو بليكواسيون عاد نعرفوا لي بوين كريتيك. راه لي بوين كريتيك نقدروا نعرفوهم ابارتيغ جوست من السيركل بلا ما نحتاجوا الايكواسيون. نمروا الاخوان دابا للسؤال الثاني وثاني انيكواسيون. résoudre dans I l'inéquation moins racine carrée de 6 sinus x moins racine carrée de 3 supérieur ou égal à 0. I égale 0 de pi. Alors la première des étapes هي نشدو l'inéquation. Voilà. نحاولوا نسامبليفيو لينيكواسيون. الوغ غادي نديو ديك لا راسين 3 من هذيك الجهات تولي لنا موان راسين كاري دو 6 سينوس اكس سوبيريور ايغال راسين كاري دو 3 signifie que alors vous remarquez هنايا بلي عندنا هاد الكويفيسيون نيجاتيف وديجا شفنا كسا سوا في التروازيام اني كوليج يعني في التاسعه بلي ملي كيكون عندنا مثلا في المتراجحه ناقص 5 اكس سوبيريور ايغال 2 راه الا جينا نقسموا على موان 5 ولا نضربوا في الانفيرس ديالها راه خصنا نقلبوا هنايا لو سامبول بمعنى تولي اكس انفيريور ايغال 2 سور موان 5 وبيان ايفيدامون الموان 4 طلع الفوق. خلاص هاد الكلام ملي كيكون عندنا كوفيسيون نيجاتيف نوبلي با بلي خاصنا نقلبوا داك لو سامبول ديال لينيكواسيون. دونك هنايا عندنا لو كوفيسيون نيجاتيف تولي لنا سينوس اكس انفيريور ايغال راسين كاري دو 3 سور موان راسين كاري دو 6 نطلعوا الموان. فوالا نحاولوا نسامبليفيو اما نضربوا في راسين كاري الفوق والتحت باش نحيدوا لا راسين ولا نديكومبوزيو داك لا راسين كاري دو 6
غادي يرجع racine carrée de 3 fois racine carrée de 2. Et je simplifie. Ça va me donner sinus x inférieur ou égal à moins 1 sur racine carrée de 2. Chez le غادي يعطينا sinus de x inférieur ou égal à moins racine carrée de 2 sur 2. Très bien. جينا دابا للمرحله ديال نحولوا هذا الى سينوس. كي غادي نديرو tout simplement كما شفنا في بدايه الحلقه اليوم. دونك حيت عندنا لا فالور نيجاتيف غادي نخلي الموان ونحاول نتانتيريسا جوست لهذا العدد هذا. فوالا racine carrée de 2 racine carrée de 2 sur 2. Alors شكون هي لونغل هنا اللي عندها la racine carrée de 2 sur 2 sinus. Bien sûr هي pi sur 4. Donc غادي ندير sinus quoi sinus pi sur 4. وحنا كلنا كنعرفوا باللي يمكن لنا ندخلوا الموا اولا نخرجوا الموا من السينوس. Donc qu'est-ce que ça va nous donner? Voilà, sinus moins pi sur 4. Très très bien. Donc une fois عرفنا la valeur donc نتاع l'angle اللي غادي نستعملو. donc هنايا جات l'étape ديال نرسمو لو سيركل. très bien. voilà ناخذوا لو سيركل ديالنا ونحاولوا نقطعوه بالبي سور 4. alors نتبعوا هاد لي دياغونال. صار بيان سور نتبعوا هاد لي دياغونال حيت الزاويه القائمه الا قسمناها على زوج عطينا 45 دوغري. فوالا la même chose من هاد لو كوتي هذا. فوالا ونحاول دابا نقلب على موان بي سور 4 في لو سيركل بلا ما نسميها فقط فين كاينه. فوالا هنايا ونمشي نقلب لها على السينوس ديالها. تري بيان ندير بروجيكسيون على محور الاراتيب حيت الا مشينا هنا غادي ناخذ الكوس وهنايا بغيت السينوس. نمشيو لهاد لو كوتي هذا. تري بيان. فوالا و جو بوينت اوسي هاد لو بوين اللي غادي يكون اوبوزي مع. دابا سالينا التقطاع بقى لينا دابا نصبغوا نلونوا لي سوليوشن. Donc d'après l'inéquation, شنو بغينا حنا comme solution بغينا sinus de x égale à combien? Voilà, plutôt sinus de x inférieur ou égal à sinus moins pi sur 4. Sachant que sinus moins pi sur 4 elle est là. هذا sinus moins pi sur 4. وحنا بغينا sinus inférieur على هاد لا فالور اللي هي racine carrée de 2 sur 2. Donc sinus باش يكون قل من هاد لا فالور غادي يكون هنا لتحت au dessous. Voilà. Donc هادو هما حيت الا جينا ناخذوا لا فالور هذه شكون هي؟ هذه هي هاد لا فالور موان راسين كاري دو 2 سور 2 اللي هي السينوس دو موان بي سور 4. فوالا سي موان راسين كاري دو 2 سور 2. وانا بغيت السينوس دابخي لينيكواسيون قل من هاد لا فالور يعني يجي يكون لتحت حيت الا كانت هنايا لا فالور دو السينوس غادي تكون سوبيريور. تري بيان. غادي نصبغوا لي زارك اللي جايين في هاد لا بارتي هادي. لي زارك بيان سور كاين هاد لارك هذا وهاد لارك جوست هما اللي عندهم السينوس ديالهم في هاد لا بارتي فيرت. لي زوتر غادي يكون بيان سور بحال هذا السينوس ديالو جاي ا ليكستيريور ديال لا بارتي اللي بغينا حنايا. تري بيان. الوغ سالينا لو سيركل لولنا كلشي بقى لينا في الاخير نسميو لي بوين كريتيك. لي بوين كريتيك قلنا كنبداو توجور من البدايه ديال الانترفال جوسكو نكملوا الانترفال. ولي بوين كريتيك هما هاد لي دو بوين فين وقفات الصباغه ديال لي سوليسيون. دونك هنا الزيرو و لو بوين دو ديبار توجور كنمشيو في لو سونس بوزيتيف حيت الانترفال قلنا ديما كيتمشى وكيزيد. دونك غادي نتمشاو باللي شاك ارك شاك اونغل هنايا راه عندها بي سور 4. دونك 0 هذه بي سور 4 2 بي سور 4 3 بي سور 4 4 بي سور 4. دونك هذه شكون 5 بي سور 4 6 بي سور 4 7 بي سور 4. اما بقى لينا دابا غير نديرو اس دو اي يعني لونسومبل دو سوليسيون نبداو نقراو. غير من نقراو لي سوليسيون نبداو ديما من البدايه ديال الانترفال حيت غادي ديجا نبداو منا من زيرو بقاو غادي حتى نرجعوا لبلاصتنا دو بي. دونك لاحظوا بلي هاد زيرو جوسكو لا ما كاينش لي سوليسيون غنبداو لي سوليسيون حتى ل 5 بي سور 4. فوالا très bien jusqu'au quoi jusqu'au 7 pi sur 4. parfait. وهنا من بعد 7 بي سور 4 غادي نمشيو حتى ل 2 بي ما كاينش لي سوليسيون. بقى لينا في الاخير اسكو 5 بي سور 4 و 7 بي سور 4 فيرمي الكروشي ولا اوفير. هنا غادي تلاحظوا بلي عندنا او ايغال بمعنى السينوس انفيريور او ايغال يقدر يساوي موان راسين كاري دو 2 سور 2 يعني يقدر يساوي هاد لا فالور هادي. دونك غادي تكون هنايا فيرمي. فوالا تري بيان. دونك سالينا دابا ثاني انيكواسيون ندوزو دابا لثالث سؤال في هاد التمرين. Résoudre dans I l'inéquation de cosinus x plus racine carrée de 3 supérieure à 0, I égale pi 3pi. Alors la première des étapes qui m'a oulfna
نحاولوا نسامبليفيو شويه لين équation. Alors signifie que 2 cosinus x supérieur à moins racine carrée de 3, ce qui signifie que cosinus x supérieur à moins racine carrée de 3 sur 2 signifie que quoi? Alors قلنا من تكون la valeur négative, on laisse le moins, ونقلبوا على شكون هو اللي الكوسينوس ديالو racine carrée de 3 sur 2. Bien sûr c'est pi sur 6, donc غتكون هنا عندنا cosinus pi sur 6. والموان باش تدخل في الكوس خصنا نديرو كوسينوس بي موان الفا، بمعنى باش نطبقو ديك القاعده ديال كوسينوس plutôt moins cosinus x, c'est quoi? C'est cosinus pi moins alpha. Donc ça va me donner ici pi moins pi sur 6. Ou si on fait la réduction même dénominateur, ça va nous donner tout simplement cosinus 5pi sur 6. Alors une fois وصلنا لهاد l'étape, بقات لنا دابا l'étape ديال نرسمو le cercle. Voilà. Très bien. Alors une fois رسمو le cercle نحاولو نقطعوها بالبي سور 6. لهاد الغرض غادي نحتاجو هنايا في لو cercle هاد لو ميليو، تبعوه هنايا ناخدو هاد الديامتر، عاوتاني لا ميم شوز هنا au milieu. Voilà, excellent travail. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Tout simplement, نقلبوا على هاد la valeur بلا ما نسميوها. Donc 0, 1 pi sur 6, 2 pi sur 6, 3 pi sur 6, 4 pi sur 6, 5 pi sur 6, elle est là. Voilà. ونمشيو نقلبوا على الكوسينوس. Bien sûr, الكوسينوس إلا بغينا نقلبوا عليه غادي نديرو projection على محور الأفاصيل اللي لا ديال الأبسيس هنايا. Voilà. Cette valeur, la même chose, غادي نسبقوا هاد le point بلا ما نسميوه. Maintenant, نقلبوا على les solutions pour les trouver. Alors, solution, donc on a ici le cosinus de 5 pi sur 6, elle est là. On a le cosinus qui est supérieur à cette valeur. Donc, si le cosinus de x supérieur à cette valeur, c'est à droite. Donc, on va prendre le mestara, et d'après l'équation, le cosinus x est plus grand que le cosinus 5 pi sur 6. Ou là, le cosinus de x est plus grand que moins racine carrée de 3 sur 2, et cette valeur, c'est moins racine carrée de 3 sur 2. Donc, il a pris le cosinus qui est la valeur pour les solutions. Donc, on va la partie les cosinus qui est moins racine carrée de 3 sur 2. On va essayer les arcs qui sont le cosinus dans la partie. Donc, l'arc, voilà. L'arc, l'arc aussi, l'arc aussi, l'arc aussi. Alors, le cosinus qui est dans la partie verte. Par contre, il مشينا لهذا الارك الصغير هذا الكوسينوس ديالو غادي يطيح على الاكستيريور. لا ميم شوز بالنسبه لهذا، عاوتاني هادو غادي كاملين يكونوا دي سوليوشن. تري بيان. بقى لينا في الاخير بلوتو المرحله ما قبل الاخيره نسميو لي بوين كريتيك اللي هما هاد البوين وهاد البوين مع لي بوين فين كيبدا وكيكمل الانترفال. الانترفال بادي من بي حتى ل 3 بي. دونك انا نقلب على بي اللي لا نسمي هادي لي بوين دو ديبار وجيساي نسمي هاد البوين كريتيك وهاد البوين كريتيك بي. الوغ باش ننتقل من بي لهنا انا وزدت هاد لارك هاد لارك بشحال كيساوي بي سور 6 باسكو ديجا التقطاع ديال لو ساك راه مقطعين بالبي سور 6. دونك سا فا مدوني بي بلس بي سور 6 بتوحيد المقام هي 7 بي سور 6. دونك هاد البوان هذا اكزاكتومون سي 7 بي سور 6. الا كملنا الحساب 8 بي سور 6 9 بي سور 6 7 بي بلوتو 10 بي سور 6 11 بي سور 6 12 pi sur 6, il y a 2 pi, ça ne m'intéresse pas, je suis point critique. 13 pi sur 6, 14 pi sur 6, 15 pi sur 6, 16 pi sur 6 et 17 pi sur 6. غتكون هنايا. وفي الأخير إلا زدنا غتولي 18 pi sur 6 اللي هي 3 pi. ونكونو قفلنا الانترفال. تري بيان. بقى لنا دابا في الأخير نقراو اس اي l'ensemble des solutions. l'ensemble des solutions غادي نبداو من بي 7 بي سور 6 هادو ماشي حيت ديما قلنا من نجاو نقراو لي سوليسيون كنبداو من بي وحنا غاديين حتى نوصلوا للانترفال فين كيسالي. الوغ من بي حتى 7 بي سور 6 ماشي سوليسيون، ومن 7 بي سور 6 بديناها حتى ل 17 بي سور 6 كلهم دي سوليسيون، ومن 17 بي سور 6 حتى ل بي ماشي دي سوليسيون. دونك كاين جوست ان انترفال اللي هو 7 بي سور 6 jusqu'au 17 بي سور 6. Ce que les crochets fermés, d'après un cosinus strictement supérieur, donc il est ouvert, بمعنى الكوسينوس ما بغيناش يكون égal مع moins racine carrée de 3 sur 2, يعني ما نكونوش في هاد لي بوين كريتيك ما داخلينش في لي سوليسيون.
وبهذا نكون انهينا تمرين خاص بمترجحات سينوس وكوسينوس لي زينيكواسيون تريغونومتريك. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الحصه. في الاخير ما تنساوش تفعلوا جرس القناه باش يوصلكم الفيديوهات، وبالتوفيق والسلام عليكم.